سي تبون شكون اللي عطاه الراي وشكون اللي ريا عليه قال له روح. انا نقول لكم تبون حب يدير الزكاره في المروك، حب يدخلنا معاهم في مشكل. قال لو كان خرجوا الحديد ودزوا معاهم، روحوا خرجونا اتفاقية تاع 72 وروحوا للتحكيم الدولي وروحوا دزوا معاهم. هل نحن بحاجة الى فتح هذا النتانه؟ هل نحن بحاجة الى التخلاط في عش بوزنزل؟ وش دانا؟ علما وانه اقل من 100 كيلومتر على غار جبيلات توجد قاعدة عسكرية اسرائيلية. دوا من عندي، اعطيكم هذه احصائية، اعطيكم هذه معلومات رسميه. قاعدة عسكرية مغربية طبعا، لكن هي اسرائيلية، فيها اسرائيليين راهم الان يكبروا في القاعدة ويوجدوا في القاعدة اقل من 100 كيلومتر، اقل من 100 كيلومتر على غار جبيلات. يعني بالمنظار يشوفوا، كي نقولوا 100 كيلومتر هذه القاعدة الاساسيه، بصح قادرين يتقدموا يقولوا 10 كيلومتر على غار جبيلات.